ردود أفعال كتير من الفنانين على عودة شيرين عبد الوهاب لحسام حبيب. شيرين اللي كانت قالت للميس الحديدي إنها ممكن تتجوز فيل أبو زلومة ولا إنها ترجع لحسام حبيب، قالت لعمرو أديب إنها رجعت لسي حسام وكتبوا الكتاب. تعليقات كتير جدا صدرت عن بعض الفنانين والإعلاميين اللي علقوا على عودة شيرين لحسام حبيب، في اللي انتقدها وفي اللي هاجمها، في اللي دعمها وفي اللي هاجمها بعنف شديد جدا وصل لدرجة السخرية منها. الإعلامية ياسمين عز اعتبرت إن عودة شيرين عبد الوهاب لحسام حبيب دليل على صحة كلامها اللي بتطلع دايما تقوله عن طبيعة العلاقة بين الراجل والست. قالت ياسمين لجمهورها اللي على طول بيهاجمها: أنا 1 وانتوا 0، أنا كسبت علشان أنا مع العقل والأصول. قالت كمان: الراجل يعني الحياة والباقي كده مكملات. قالت: كان نفسي أعمل تسريحة أم العروسة بس قلت ألبس أبيض علشان أحتفل بالخبر ده، الست بتكون عاملة زي النخلة من غير راجل. نصحت شيرين وقالت لها: خلي بالك من راجلك ولو يستحق يديله عينيكي. الفنانة سمية الخشاب كان ليها تعليق أثار جدل كبير جدا. سمية كتبت على صفحتها على تويتر: بعد كده يا حبايبي ما نتعاطفش مع حد إلا لما نتأكد إن هو نفسه متعاطف مع نفسه علشان ما نحرقش كتير على الفاضي. أضافت كمان سمية الخشاب في التغريدة بتاعتها: أي علاقة تمنها كرامة الإنسان تغور في 60 داهية، العالم فيه 6 مليار بني آدم. تغريدة سمية الخشاب انتقاد واضح وصريح لشيرين عبد الوهاب اللي اشتكت كتير جدا من معاملة حسام ليها. قالت ان حسام ضربها، قالت ان حسام اهانها، لكن رجعوا لبعض تاني. الاعلامية رضوى الشربيني كان ليها تعليق مفاجئ جدا. قالت رضوى: حسام ما غلطش بولا كلمة في حق شيرين. قالت: اخو شيرين هو اللي طلع وقال كلام مش كويس في حقها وفي حق حسام، وبعدين احنا مالنا ترجع شيرين لحسام او ما ترجعش، اللي بيشيل قربة مخرومة بتخر على دماغه مش دماغنا احنا. وجهت كمان رسالة لشيرين عبد الوهاب، قالت لها: اقفلي على مشاكل بيتك، انت مش انسانة عادية، انت شخصية مشهورة تهمي كل جمهورك. واللي ما تعرفش تفاصيل كتير عن قصة شيرين وحسام هتشوف شيرين ست بلا كرامة، ولو بتحبك ومتأثرة بيكي هتعمل زيك بالظبط. بمعنى صح كده، رضوى الشربيني بتقول لشيرين: خلي عندك كرامة عشان جمهورك ما يتنزلش عن كرامته زي ما انت عملتي. الفنانة الشهيرة سماح أنور كان ليها تعليق ساخر جدا من شيرين عبد الوهاب. كتبت سماح على صفحتها على فيسبوك وقالت: طيب ممكن طلب بسيط كده يا جماعة، ممكن حد بس ياخد التليفون من ايد شيرين؟ طبعا تصريح الفنانة سماح أنور إشارة إلى إن شيرين بتحط نفسها في مشاكل كتير جدا، فياريت بقى ناخد منها التليفون عشان تبطل تعمل مشاكل. التعليق اللي جاي وصف من قبل نشطاء السوشيال ميديا بأنه أرقى تعليق اتكتب على قصة عودة شيرين عبد الوهاب لحسام حبيب، رغم ان التعليق ده جه بشكل فيه تلميح عن العودة مش بشكل صريح. بنتكلم عن مين؟ بنتكلم عن الفنانة ياسمين صبري. ياسمين اللي مشهورة بأنها عايشة كده في ملكوت لوحدها، مش بتحتك بحد، ملهاش علاقة بحد، ما بتعلقش على مشاكل الفنانين. نشرت صورة من الرسوم المتحركة واتكلمت فيها عن العلاقات المؤذية. تم تفسير الصورة طبعا على انها رسالة عن عودة شيرين لحسام حبيب. ياسمين صبري كانت عاوزة تبعت رسالة من خلال الصورة بضرورة الابتعاد عن العلاقات السامة، العلاقات المضرة، العلاقات اللي مهما كان فيها حب لكن الحب ده مؤذي. طبعا ده جه بالتزامن مع الأزمة اللي كانت عاشتها ياسمين صبري بعد طلاقها من رجل الأعمال الشهير أحمد أبو هشيمة. واحد من أشد وأبشع التعليقات على عودة شيرين لحسام حبيب جه على لسان الإعلامية الكويتية الشهيرة مي العيدان. مي هاجمت شيرين بشكل ضاري جدا. كتبت وقالت: شيرين عبد الوهاب تعود رسميا إلى حسام حبيب. مبروك عليكي يا شيرين، لكن مش علشان الزواج، لا، مبروك عليكي خسارة أمك وأخوكي وبناتك وجمهورك والإعلام. وجهت مي رسالة لكل جمهور شيرين والناس اللي وقفوا معاها في أزمتها لازم يقطعوا حفلاتها. قالت كمان: احنا مش بندعم مدمنين. قالت: احنا مش بنمول فنانين وندفع تذاكر لحفلات علشان فنان مدمن عدو نفسه.